السلام عليكم الخوت. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي ماستر اللي مفتوحين في فاكولتي دو سيونس اي تكنيك بني ملال او لي كونديسيون ديال لاكسي ليهم او لا ميثود دانسكريبسيون بالنسبه لكل ماستر. المهم اول حاجه كندخلوا للسيت نتاع لافاك اللي هو هذا fstpn.ac.ma. المهم كنلقاو لاكوي. هاد لاكوي كنطلعو كنشوفو لي زاكتواليتي، كندخلو الماستر ابيل ا كانديداتور. المهم كيعطينا 4 ديال لي ماستر كيبانوا لي فاتحينهم هنايا، اللي هما ماستر جيوماتيك environnemental, master informatique décisionnel, master santé environnement et master technique d'analyse et contrôle qualité industrielle. بالنسبة للماستر انفورماتيك ديسيزيونيل غادي نشوفو ابيل ا كانديداتور. شنو طالبين؟ المهم l'objectif ديال لا فورماسيون، modalité d'admission, modalité d'inscription ou dépôt des dossiers. Master informatique décisionnel. المهم بالنسبة للموداليتي d'admission كاين conditions d'accès كاين procédé ديال sélection. Ce master est ouvert aux candidats titulaires de licence équivalent en informatique ou la maths ou la génie mécanique, génie électrique et ou physique. Titulaire de diplôme national d'ingénieur d'application en informatique. Procédé de sélection. Une étude ديال الدوسي هي الأولى. Après une test écrit يعني في les modules suivants يعني في l'algèbre ou statistique ou l'anglais ou l'informatique. Et après كاين واحد l'entretien oral devant un jury pour les candidats ayant réussi le test écrit. يعني كدوز l'écrit إلا فاش كدوز في l'écrit كتولي دوز l'oral. Modélisation d'inscription. Modalité d'inscription. Le dossier de candidat doit comprendre les pièces suivantes. يعني الدوسي de candidature سيكون فيها التوشيات هادو البياسات. اولا واحد demande manuscrit adressé للدويان، demande manuscrit بالنسبه للدويان اللي ويكون فيه لو نوم ديال الكانديداتور برينون لادريس والادريس والايميل والتليفون. المهم ثاني حاجه CV détaillé. ثالث حاجه كوبي ليغاليزي ديال لا كارت ناسيونال، فوتوكوبي ليغاليزي ديال لا كارت ناسيونال كتليغاليزي في المقاطعه. المهم ان كوبي سيرتيفي كونفورمي دو تو لي ديبلوم اوبتوني يا كومبريز لو بكالوريا. كاع داك لي ديبلوم ديالك كتليغاليزيهم، وحتى الباك لي فوتوكوبي ديالهم ليغاليزين، الباك والدوك والليسونس ليغاليزين. ولي ريلفي دو نوت حتى هما لي ريلفي دو نوت. المهم دي فوتوكوبي ديال لي ريلفي دو نوت بيان. vous devez écrire votre المهم فاش كدير لانسكريبسيون كيعطيوك واحد النيميرو. هذيك النيميرو كتكتبها نتايا في الدوسي اللي غادي تدوبي. الدوسي فاش غتمشي تحط الدوسي ولا غتصيفط لهم الدوسي، المهم داك لو نيميرو كتلصقها على برا ولا كتكتبها على برا ديال لونفلوب. ديبو ديال الدوسي، dépôt ديال الدوسي. Les dossiers de candidature devront être déposés قبل من 15 أكتوبر. يعني خصك تحطو اما غدير لهم ديريكت لي فاستي ديال بني ملال تحطو لهم،
فاما غتصيفطو بار بوست لهاد لادريس هما ديجا كاتبينها ديبارتمون دانفورماتيك فاكولتي دو سيونس اي تكنيك بي بي 523 بني ملال. Pour toutes les informations, contactez هاد السيد ميسيو سي الفكير او لا سي العياشي. المهم هادو دي دات مهمين. المهم كاين دابا دات واحد لي اكزاكت هو اخر اجل ديال لانسكريبسيون اون لين اللي هو 15 شهر 10. اما الشيء الاخر عاد غادي يتحدد، مازال محددش والو فيهم. بالنسبه هنايا كاين لي موديول اللي كيتقراو، كاين الاس 1 اس 2 اس 3 والاس 4 بروجي ديال فان ديتود. هادشي اللي كاين فيه كاع. دابا غادي نشوفوا الطريقه ديال الانسكريبسيون اون لين. يعني كاع هما كاع لي ماستر نفس الطريقه. كتلقى كيقول لك كيطلب منك السي اي ان. دابا شنو هما لي زيتاب؟ اولا لي زانفورماسيون بيرسونيل. كاين السي اي ان، الكارت ديدونتيتي ناسيونال يعني الرقم تاع لا كارت. كاين سي ان او كود ناسيونال ديتيديون يعني الرقم ديال الطالب. لو نون اي برينون يعني كنيتك وسميتك. الايميل خصو يكون خدام ضروري حيتاش بو اتر يصيفطولك فيه شي حاجه ولا. المهم هداك ضروري خصو يكون خدام. لا دات نيسونس يعني تاريخ الازدياد. من بعد كاين لي زانفورماسيون دي باكالوريا يعني الفيليير اللي خديتي فيها. اولا الفيليير اللي خديتي فيها الباكالوريا واش سيونس فيزيك ولا اس في تي ولا سيونس مات ولا شنو داكشي. المهم ابري المونسيون تاع الباكالوريا واش باسابل ولا اسي بيان ولا تري بيان ولا اكسيلون. هاد اكسيلون المهم ما عرفت حنا قال ما عندناش في البلاد. المهم باسابل ما بين 10 و 11 99، ما بين 12 و 13 99 هذيك اسي بيان ما بين 14 و 15 99 تري بيان فوق 16. لاني دوبتوني داك الباك ديالك يعني فوقاش خديتي 2014 2015 2016. المهم عاوتاني فيل دو بطونسيون دو باك يعني المدينه اللي خديتي فيها الباك. ابري كاين لي زانفورماسيون دو ديبلوم دو ولا دوست ولا ديو تي ولا البي تي اس ولا دو. اولا كتكتب لا ناتور نتاع الدبلوم نتاعك ديال دو الفيليير اللي خديتي فيها الدبلوم يعني المهم تكون بيولوجي ولا جيولوجي ولا داكشي. المهم على حسب الفيليير ديالك. ومن بعد لي نوت، النوت ديال الاس 1 نوت الاس 2 لا نوت ديال الاس 3 والاس 4 والنوت جينيرال ديال الدبلوم. اش من دبلوم يعني الباك بلس 2 ديالك الدوغ ولا الديو تي ولا هذاك الدبلوم نتاعك. ابري المونسيون نتاع الدبلوم نفس البلان واش بيان ولا اسي بيان ولا باسابل ولا تري بيان ولاني اللي خديتي فيها الدوغ ديالك والفيل اللي خديتي فيه فوتر دبلوم و اوبتوني اون ديوري يعني العدد ديال السنوات اللي خديتي فيه داك الباك بلس 2 يعني داك الدوغ ديالك ولا الديو تي ولا واش بعامين 3 سنين 4 سنين 5 سنين. ابري لي زانفورماسيون ديال ليسونس المعلومات ديال ليسونس. اول حاجه الفيليير كتكتب الفيليير حيتاش الفيليير كتكون درتي في الليسونس كتكون درتي سبيسياليت درتي التخصص. النوت ديال الاس 5 لا نوت ديال الاس 5 لا نوت ديال الاس 6 لا نوت ديال ليسونس كاع كامله. ابري المونسيون تاع الليسونس والعام اللي خديتي فيها الليسونس والفيل المدينه اللي خديتي فيها الليسونس والعدد السنوات اللي قريتي فيه داك العام الليسونس. غير الليسونس ماشي العدد كامل. المهم العام اللي عدد السنوات اللي قريتي في الليسونس اس 5 اس 6. ابري كدير فاليدي لا فورمولير وصافي. هنايا كتكون ساليتي لانسكريبسيون بالنسبه لهذا الماستر هذا. وإلا بغيتي عاوتاني بغيتي سي فو ديجا برينسكرير شيرجي فوتر فورمولير دو برينسكريبسيون. كتكتب الايميل نتاعك هنايا وكدير ريشيرش كيطلع لك الفورمولير نتاعك ديال البرينسكريبسيون الا كنتي ديجا مثلا انسكري. المهم فاش كتسال لانسكريبسيون بغيتي تولي كتعاود هاد ليطاب تعاودها
المهم باش يخرج لك الفيش ديال الانسكريبسيون تاعك. لهنا كنكونوا سالينا الانسكريبسيون بالنسبه لهاد الماستر. ما تنساش تخلي شي جيم وشي ابوني.